احنا كذلك مطمئنين أيضا أن هذا اللقاء غادي يكون مفيد لنا جميعا، لكم كمواطنين مغاربة عايشين في هذا البلد، ومفيد لنا كمؤسسات ديال البلاد في بروكسل، ومفيد أكثر للسيد الوزير والوفد المرافق له. فمرة أخرى تنجدد الشكر ديالي للسيد الوزير ولكل أعضاء والممثلين اللي جاو معاه، وكنتمناو له مقام طيب بيننا، وكنتمنى أيضا منكم جميعا باش هذا اللقاء ديالنا يكون لقاء هادئ، ويكون لقاء ديال الحوار الهادئ والحوار لنضج، باش إن شاء الله الجالية المغربية في هذه المدينة العزيزة. أنا بغيت نهضر على الموضوع اللي هو كنظن فيه هم كاع الجالية، وهو أنه كل سنة كنقدموا هذيك عملية العبور، عملية مرحبا. وقبل ما نوصل لعملية المرحبا سعادة الوزير كنظن بأنه خص وسائل النقل تكون كما يقولوا راه الإشارة الجميع. أنا غادي نتكلم على الخطوط الملكية المغربية اللي الثمن ديالها ولا خيالية، اللي واحد ربع عائلة عنده 3 ولا 4 ديال الأطفال ما يمكنلوش ياخذ الطيارة، سورتو ملي كيوصل الصيف. جو كومبرون با علاش كيتريبلو البري. باش نكونوا واضحين، دابا كاين واحد الإشهار كنشوفوا لي بيس، كنشوف ميريكان 300 يورو، افريقيا 500 يورو، ولا باش تمشي وجده 600 يورو. هادشي ماشي معقول. إلى عملية مرحبا سعادة الوزير تعطونا قراءة تاع الماء، ما غاديش نحتاجوها بوك صراحة. حنا خصنا تكونوا دي زاكسيون اللي تهم الجالية ديالنا. واحد القضية أخرى في وزارة على السبيل تاع النقل، أنا كناخذ باغ ساعة النظور، ما كاين حتى شي باخرة مغربية، كنمشيو مع الطريق اللي كتكرسوا علينا، والثمن ما نقولش سعادة الوزير. بور اون فامي دو 4 بيرسون سا فوازين لي 3000 يورو 4000 يورو، وراكم عارفين أوروبا ما بقاش كيما أوروبا تاع القديم. يعني ولينا نعاني، ولينا على المشكله ديال المسائل الاقتصاديه تو. على ما نظن قبل باش تقولوا حنا بزاف علينا نمشيو للمغرب. علاش؟ ولاد المغرب بصح غادي يجي واحد الوقت ولادنا يبقاو يمشيو لاسبانيا، سا كوت 10 فوا ماشير، وكلشي رخيص، كلشي هذاك. المغرب باش نوصلوا له ولا علينا صعيب. باش نكونوا واضحين سعادة الوزير، حنا نبغيو ولادنا، وهذا الشيء كنهضروا هذا الشيء بغيره وبالوطنيه ديالنا، كنهضروا على هذا الشيء ماشي كنعاتبوا، كنقولوا سي ان كونستا، راه واقع كلشي كيقول. ما كنهضرش وسي دوماج. جبتوا هنا شخصيات محترمه تبارك الله. المدير تاع الشركه تاع الوري الماروكي خصو يكون هنا باش حتى هو يجاوبنا، ما عليناش. دابا بغيت نهضر على واحد لو دوزيام بوين باش ما نطولش، انه كان منظم حفلات، كنبغي بلادي باسكو على ما كل واحد كيفاش كيبدا بلادو، كنبغي ننظم سهرات ثقافيه كيعرفوا الناس. انا سعادة الوزير كتبت لكم، انا شخصيا كتبت لكم عن طريق السفاره عندنا القنصليه لحد الان بلو ما دمي حتى شارك. غير قولوا لي سجلوا هذاك البروجي ديالك نول، اللي غيردوا علينا احتراما للعمل ديالنا، باسكو راه في غياب كما يقولوا بعض الانشطه كنحاولوا كسوسيتي سيفيل حنا كنظموا الحفلات ديتو، خصكم تعاونوا معنا. علاش؟ كلشي ولا غالي، سواء الفنانات سواء السهرات اللي ساليتو، صاحبي كنصيفطوا لي دوسي ما كيجاوبوناش. حنا نعرفوا كاين جاليه يمكن على ما نظن ما غاديش نهضر شي حاجه ما كنعرفهاش، على ما نظن عندنا واحد الميزانيه اللي كتشعوا بها المسائل الثقافيه في الدول الاوروبيه. بغينا نعرفوا هاد الفلوس فين كيمشيو، شكون اللي كيديهم، وحنا كنصيفطوا الدراسات احتراما للعمل ديالنا غيجاوبونا بالرفض ولا بالقبول. وشكرا. يعني كيلقاو صعوبه باش يحصلوا على الباسبور الا كانت عندهم مثلا واحد المشروع ديال الزواج قادم، وخصوصا الناس اللي جاو باسبور جابوه معاه من المغرب وكيضيعوه. الوغ ملي كيجيو للاسف من عند الاصدقاء ديالنا اللي هما هنايا، يعني كيقولوا لهم بانه خصكم تعملوا ديكلاراسيون عند لابوليس بوغ بوفوار باش تجي هنايا تقدم طلب بالحصول على جواز السفر. وهذه مساله ما يمكنش تكون من الناحيه المسطريه، لان الشخص اللي بدون الاوراق الا مشى لمخفى الشرطه، فاول عمل كيقوم به مفتش الشرطه هو انه كيخبر لوفيس دي زيترونجي اللي هو كيعطي الاوامر ديالو اما بالاعتقال ديال الشخص او بالاطلاق السراح ديالو. وتبارك الله عليكم. شكرا. Résidant à l'étranger et des affaires d'immigration au ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale. Pourquoi cette décision et quelles sont les conséquences pratiques? Comme vous le savez, Monsieur le ministre délégué, les problèmes sont multiples et transversaux, à savoir problèmes de transport, par exemple de l'enseignement de la langue arabe,
santé, culturelle, etc. Ne pensez-vous pas que ces spécificités doivent être abordées dans leur globalité et intégrées et non pas être traitées de manière parcellaire? Quelles sont vos possibilités d'action pour arriver à vos objectifs? Pourquoi ne pas renforcer les acquis déjà existants, par exemple les avis consultatifs, les rapports stratégiques et les différentes feuilles de route? Monsieur le ministre délégué, 5 millions de citoyens marocains à l'étranger représentent un dossier important pour le Maroc. Or, lors du scrutin électoral de 2012, le slogan de l'USFP était 55 AC et 555 mesures. Donc, 5 mesures concernant les résidents marocains à l'étranger, à savoir le volet administratif, le volet consulaire, l'aspect éducatif, culturel, l'aspect politique en général. Ce sont bien des engagements bien ciblés. Qu'en est-il aujourd'hui? Enfin, j'aimerais quand même rappeler le discours royal du 6 novembre 2007 qui appelait, je cite, à une action publique en direction de la Jalia qui s'inscrit dans le cadre d'une réflexion renouvelée et rationnelle et d'une révision profonde de la politique de la migration à travers une adoption stratégique nationale globale mettant fin au chevauchement des rôles et à la multiplicité des intervenants. Fin de citation de Sa Majesté le roi Mohamed VI. Puis lors d'un autre discours royal, celui-ci de 2015, nous réitérons notre appel pour élaborer une stratégie intégrée fondée sur la synergie et la coordination entre les institutions nationales ayant la compétence en matière de migration et pour renforcer ces institutions pour qu'elles soient plus efficientes dans l'intérêt des citoyens marocains de l'étranger. Fin de citation. Qu'en est-il aujourd'hui? Y a-t-il une évolution? Sachez, monsieur le ministre délégué, que nous soutenons toutes vos initiatives qui vont dans le sens de notre Jalia et de notre patrie. Et nous sommes à votre disposition pour alimenter la réflexion. Je vous remercie de m'avoir écouté. نعرفوا غير فين وصلت هذه المشاركه السياسيه واش باقيه ثابته في الدستور ولا حيدتوها. كاينه وسي المشاركه في مؤسسات الدوله. هذيك المشاركه في مؤسسات الدوله فهي شيء ايجابي يعني باش المغاربه يبقاو يشاركوا في القرارات اللي كيتاخذوا في المغرب ويكون حتى هما عندهم يعطيو التجربه ديالهم وميم طون يكون عندهم واحد الجانب في القرارات اللي كتاخذ. كاين بغينا غير نعرفوا لو فيدباك منين نتذكروا في شي مسائل بحال هذه خصنا نعرفوا من بعد تقولوا لنا راه ديك الموضوع فين وصل ولا راه يعني ما بغيناش نتذكروا فيه ولا شي حاجه ماشي تخليونا اون فوا تمشيو ما بقيناش غادي نهضروا فيه. كاين حاجه اخرى لي زاكور بيلاتيرو اللي كتاخذوهم مع الدوله البلجيكيه فهما ما كيخدموش المصلحه ديالنا. كاين مثلا انا تنفكر ديك الاستاذ الجامعي اللي جا لهنا وتكرفسوا عليه غير في الدخله. واش حنا كنتكرفسوا على البلاش كاملين كيجيو عندنا وكنقولوا لهم واش عندكم الفلوس باش تخسروا على راسكم ولا ما عندكمش؟ هو كاع جاي معروض من جانب اليو بي. كاين حاجه اخرى لي جون ديالنا اللي ما كيعرفهم المغرب منين حتى بشي حاجه لا في التربيه ولا في الدراسه ولا حتى بشي حاجه ملي كيوصلوا للحبس ولا كيديروا شي حاجه ويتحبسوا تجيو نتوما ديروا قرارات مع الدوله البلجيكيه باش ديهم يتحبسوا في المغرب. واش الحبس ديال المغرب غادي يامن لهم يعني واحد البلاصه احسن من هذه اللي هنايا؟ واش غادي تعطيو لهم مثلا غادي يدوشوا اكثر من 3 مرات في السيمانه؟ واش مثلا غادي ديروا لهم دي فورماسيون في الحبس؟ واش مثلا غادي تعطيو لهم يديروا السبور ولا غير مساكن غادي تزيدوا تكملوا عليهم الوغ نتوما ما عرفتوش بطيله حياتهم؟ دونك ما نزيدوش حنا يعني هاد الناس اللي خليناهم حياتهم كامله نزيدوا عاد نتبسسوا على ظهرهم. هذا من جهه. من جهه اخرى مثلا المشكل اللي وقع لنا ان بلجيكا كتقول اللي عنده شي ملك في المغرب ما يجيش يعطينا هنايا ما يكونش عنده الحق في اللوجمون سوسيال. متفقه مع هاد لا لوا، انا متفقه معاه، ولكن متفقه معاها الا طبقت على كل شيء، ماشي يجيو غير المغاربه ويقولوا لهم غادي يطبقوها. علاش هذه تتسمى انه ستيغماتيز يعني تنوليو دايرين بحال اللي حنا اللي شفره من دون هذا الشعب كامل، وهذا حنا ما كنقبلوش. لهذا انا كنقول لي زاكور بيلاتيرو قبل ما تسنيوهم كيخصهم يكونوا مدروسين وكيخصكم تحاميو على الحقوق ديالنا. De la délégation,
Monsieur le ministre, je serai très brève. Je ne vais pas vous faire l'affront de vous dire que notre diaspora est éclatée aux quatre coins de l'Europe, voire même plus loin, et que nous n'avons aucune institution qui nous rassemble. Nous avions jusqu'à il y a quelques années, même si elle existe toujours, mais elle est plus ou moins moribonde, un conseil consultatif des Marocains à l'étranger, qui n'était peut-être pas une institution parfaite, mais qui avait le mérite d'ouvrir les débats, qui avait le mérite de faire rencontrer la population marocaine installée partout dans le monde, qui avait aussi le mérite de pouvoir faire des recommandations aux différentes instances politiques ou institutionnelles. Et donc, comme je vous l'ai dit, on sait qu'aujourd'hui, cette instance, elle est plutôt grippée. Je voulais simplement savoir ce qu'il en était donc d'une instance représentative de l'ensemble des Marocains du monde et de savoir si nous pourrions très prochainement bénéficier, je pense que ça bénéficiera à tout le monde, d'une instance comme celle qui a prévalu, voire même meilleure, parce qu'on aura bénéficié de son expérience. Je vous remercie.